السلام عليكم مرحبا، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ثاني تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم من الدار ديالنا من طنجة. حنا رجعنا عاوتاني للزويره ديالنا، دوزنا العيد على خير وبخير الحمد لله. اليوم كيف ما كتشوفوا غنشاركوا معكم الخريجه ديالنا للبحر. يلاه دابا بسنا علينا غنجمعوا مويكله، ضروري مويكله للبحر. المهم راكم عارفين يعني القلي السندويتشات صافي، ما عندوش زعما شي حاجه ثقيله، واخا حنا كثرنا شي شويه، ولكن راكم عارفين كاين البحر كيبغي الماكله. المهم هنايا عملت المعقوده، هي اللي كتجي في الساندويتشات، كتجي مزيونه مع الفريت صافي. وهذه من يد السي مراد، كفيت عملها بهذه الطريقه هذه، عملها بصيله وشحره مع كتجي في الكومير. راكم عارفين انا كنت غنعملها غير هيدا ونعملها في الزيت، قال لي لا عملها هيدا تجي زوينه. ايوا صافي تعاوننا على هذا الشيء انا ومراد في الصباح درنا. هذه عملت هاد السبيرات بلا ما نلويها بالسلوفه بلاش صافي. هذه غنعمل فيها كفته. هنايا عملت شلاضه وقيله كثيره نديوها كامله صافي. خليها عملت شلاضه ولكن ما خلطتهاش، غندي نزيد عليها شويه ديال المعدنوس والملحه وشويه د البزار وشويه زيت العود، وهنا غنديهم هادو معايا حتى تما، وغنزيد نخلط باش ما تحمضناش الفراغ، واخا هي عاد جبدناها من الثلاجه. صافي هنايا غنعمل الكومير ديالي. عندكم عاد نلويه في شي منديل ونعملو في بلاستيكه بيضاء باش يبقى صافي. هانتوما معايا اما المهم درت شويه هنايا د المعدنوس، شويه د البزار والزيت صافي. ما درت لا مايز لا والو، غندير غير مايونيز والتور في الزيت. والتور غنديرو الزيت ديالو، حنا كيعجبنا هذاك الزيت ديالو. بقينا كنقولوا لا ديروا على سندويشه زعما خفافين، ساعه كيبان تقرنا هكا مش مشكل. شتي قلتي شي طاسه صغيره واقيلا حيت صافي. صافي سيد بالراس هذه وقيلا خصها تسوق كتحرك هذا شتي صافي. خليه شحال ديال الكومير خاصك عملنا غير ديك الكومير في راسك حيدو ناقصه صافي. عملو بلاستيك هكا وعقدها لا عمل هنا هذيك. زيد شويه كنينك السلمون هذاك غنديرو عندي في الصاك هذا هما وديك المغارب. المهم مراد اللي غيجمع هادشي. قلت السلام مراد. السلام حنا كيف نتوما بخير؟ واش نتوما بابا انا لا اخر هانتينا. المهم ما ديوش على هاد الروينات هنا، حنا يلاه جينا من الصفار يلاه غنخملوه. هذيك الساعه اللي عملنا مع اللي سبقنا البحر على قبل عمران. ملي باقي مسافر كان موعدو باه البحر. ايوا جات مع الويكاند ديالك، اما اختكم الدار مروونه شويه. خاصها تعمل بلاستيكه مرض. لا ماشي هذيك ماما، ماشي هذيك، لا ما جيب الفوطه مسكين. هي الصاله عمران. هذه جامده هبطالو شويه، هبطالو غير من هاد السميطات. المهم حنا جمعنا دابا وخارجين ان شاء الله. صافي دابا مزيان عمران. يلا دوز يلا زيد. انا نزيد القرعه. شوف عندك نسيتي سير طلع مراد ما بلي وانا كنعمل له خطر يخرج جاي يتاكد من شي حاجه. ياك السام اجي افتح لي السنسور. شو دخل له جهه هابطه وجهه طالعه. تسل تحت ونعاود لك. غير كيسان دابا كيسان شنو اخر تشري. شوفوا كنقطروا العام حرام. شوف شنو بعد وجهي كيقطر. تنتينا
نايرة تا عمران ياك عندك نستنى الكيسان. انا غنشف باش غنشف. حياة فين ماشي؟ عمران فين ماشي؟ بحار. لا عمران ناشط. جامعة الشطرة ديالو كاملة تما. ما خرجنا دابا من الدار شوفوا الطوالة هادي نمشيو نشبرو المركب طاكسي ولا الخطاف ولا شي حاجة بحال هيدا وصافي. اللي جبرنا غنمشيو معاه. هذا ما كان. حنا وصلنا دابا للشارع. عزكتو عمران نسيت له الكاسكيطه تحرق مسكين. تشمش دابا تشمش تشمش السم. تشمش من هايلا عاد تسناو لا يجي يهزنا. يلا وصلنا. يلا نزلنا هنايا من الترونسبور جينا لهاد البحر هذا تاع الدارت قريب للازيله. قلت لمراد سافرتي بيا زيد ماما زيد عاد زيد كيقول لك كيدخلوا الرمله في مراد ماشي يشوف لنا باراسول. ايوا البحر هو عامر شوفوا تبارك الله. واخا بكرنا كاين تبارك الله اللي كيجي بكري. بالصحة. بيبي شوفوا معايا سالينا البحر تا ظلام الحال تقريبا. المهم بقينا جالسين بقى مراد كيقول لك لا جلسوا حتى يتبرد الحال عاد نمشيو. ولكن باينه غنمشيو غنجبروا المركب ما كاينش حنا حيتاش حنا مشينا غير جينا غير في
مقطعين يعني في ترونسبور. وشوفوا البحر شحال عامر، باقي عامر واخا هيداك العشيه. دابا راه الغروب، هانتوما صورت لكم الغروب. المهم البحر غزال، دوزنا نهار مزيون، شاركنا معكم لقطات منه. عمران ما باغيش يمشي، فيما كنقولوا له نوض يلا نمشيو بحالنا كيبقى يبكي، كيقول لك لا ما نمشيوش دابا بلاتي. ايوا هو اللي زاد خلانا عاوتاني نجلسوا في البحر كتر. باقي الايام القدامى ان شاء الله نبحروا. هو البحر عاد زين الصراحه، دابا عاد زين، عرفتوا الماء ديالو ولا غزال صافي. وحتى الماء باقي سخون، يعني واخا العشيه باقي سخون الماء، باقي الناس كيعوموا هانتوما كيف ما كتشوفوا. هنايا طلعنا نشدو الترونسبور وجلسنا حاصلين. عرفتوا واحد اش غنقول لكم، تبارك الله داكشي اللي شفتوه لتحت في البحر هو اللي كاين الفوق في الشارع كيشبر الترونسبور. شوفوا معايا اللور كيفاش عامل مورايا شحال الناس. صافي دابا غنشدو الترونسبور وغنرجعو بحالنا. شوفوا تبارك الله شحال الناس، كلشي كيتسنى الترونسبور. شاركت معكم هذا النهار، نتمنى الفيديو يعجبكم، يكون خفيف وظريف كيعلى قلوبكم.